مرحبا يا هلا والله، أنا اسمي سعد واليوم بدي أحكي معكم عن حبوب الإكستاسي أو المولي أو شو بسموها بالعربي حبوب السعادة. طبعا أنا اللي ما بيعرفني، أنا قبل هيك عملت سلسلة حلقات عن كيف قدرت أترك الحبوب وبالذات حبوب اللركة للي حاب يرجع يشوفهم. طبعا الطريقة اللي استخدمتها أنا ما بدها فلوس ولا بدها مصحات، وطريقة إن شاء الله فعلية وفعالة. بعد معاناة طبعا فترة طويلة، سنة وشوي تقريبا، قدرت أوصل لهي الطريقة وحبيت أفيد الناس فيها وبتوقع إن شاء الله تنجح معك. بس اليوم بدي احكي عن حبوب الاكستازي، بما انه قرب موعد الاحتفالات وموعد راس السنه، فحسيت انه هذا الفيديو ضروري نعمل هسه. اول شيء بدي احكي عن تجربتي مع الاكستاسي وشو بتضمن هذا العقار او هذا المخدر. المخدر اول شيء هو مفروض يكون عباره عن MDMA، عن ماده الMDMA، ولكن مرات بيضيفوا عليها بعض المواد مثل الامفيتامين او الكافيين او مثلا الزنكس او بشكل عام مواد مختلفه، سواء كانت مهبطه او منشطه، بس على الاغلب بتكون منشطه عشان الحفلات. كتجربتي انا الشخصيه مع الاكستاسي، الفكره ليش الشباب بتحبها؟ انت لما تروح الحفلات وبالذات الفستيفالز الكبيره بيكون في ناس طبعا بياخذوها كثير ومع الاغاني مع الميوزك عشان يحس اكثر بشعور السعاده او بشعور الانبساط. فاول انت ما تاخذ الحبه طبعا بدها تقريبا 30 دقيقه لساعه لغايه ما تشتغل، حسب اذا كان بطنك مليان او بطنك فاضي. بعد ما تشتغل اول مره طبعا بيجيك الهيت بسموه، انه بتحس فجاه مره واحده في شيء تغير، بتتعب، تقعد، بتحس حالك مش قادر تتحرك. في ناس بيكونوا خايفين بهاي المرحله، بتكون مش قادر تتنفس. هذا الشعور طبعا بمر عدة دقائق لنص ساعه ماكسيمم، بعدين بتحس بالمفعول الطبيعي لها الحبه. بتصير انت حاسس انه بيوفوريا بشكل عام، سعاده، اي شيء بتعمله بتحس فيه بشعور جميل. يعني اذا في شغلات ما تكون حابب تعملها او في ناس حابب تحكي معهم، بالعكس انت بتحب انك حابب تحكي مع كل حدا، مبسوط باي شيء. الميوزك مفعولها 10 20 30 ضعف، بشكل عام نشوه ويوفوريا كبيره جدا. يعني سببها اصلا لانه هاي الحبوب اذا كان فيها الMDMA بتخلي السيروتونين ينفرز بالدماغ بشكل رهيب وبشكل غير مسبوق، يعني وبالتالي تؤدي كل هاي مشاعر النشوة والسعادة. المشكلة عندنا في هاي الحبوب انه هاي الحبوب مصنعة منزليا، هاي الحبوب مصنعة منزليا، فانت ما بتقدر تعرف اصلا مين عملها او هل عن جد فيها MDMA، وشو نسبة الMDMA اللي فيها، وشو المواد الثانية الموجودة مع الMDMA. واذا ما كان فيها اصلا هاي الحبه MDMA ما بتقدر تعرف شو فيها، يعني شو الماده الموجوده فيها عشان بدك تاخذها. هاي اكبر مصيبه بتمر على الشباب بالنسبه لهي الحبوب. مشكلتها وخطورتها بتكمن في التالي، انه هاي الحبوب زي ما حكينا مصنوعه منزليا، فانت مش قادر تعرف شو فيها. فلنفترض انه هي كانت كالحبوب اللي انت بدك اياها، بدك الMDMA، فلنفترض كان فيها MDMA وامورك تمام واخذت الحبه كله تمام. اول شيء ما بتقدر تعرف كم نسبة الMDMA الموجودة في هاي الحبة، فهون بتكون أكبر مشكلة بالنسبة لك، وهل في مواد ثانية مختلطة معاها. وزي ما حكينا نفترض إنه هي كانت بس MDMA، اللي بيصير معك لما تاخذ هاي الحبة إنه بيرتفع درجة حرارة جسمك، وبالتالي أنت بزيد تعرقك وزيد إفرازات السوائل عندك يعني خارج الجسم، فبالتالي بتوصل لمرحلة ديهايدريشن. يعني أنت حاليا بتحتاج إنك تشرب مي، بتبلش تشرب مي، وهون بتبلش مشكلة ثانية، لأنه في ناس بتشرب مي زيادة عن اللزوم، وبالتالي بتشرب مي زيادة عن قدرة تحمل جسمها لهذا الموضوع اليوم، وبقل عندها الصوديوم في الجسم بالنسبة للمي، وبيأثر على الدماغ بشكل خطير، وممكن يصير معهم مشاكل، ممكن يصير معهم سكتة قلبية، وممكن الواحد يموت. فيعني حكينا مشكلتين رئيسيات في هذا الموضوع، إنه ارتفاع درجة حرارة الجسم، وبرضه بنفس الوقت الديهايدريشن. هذا ممكن يؤدي الى هارت اتاك او ممكن يؤدي مشاكل على الدماغ والقلب، يعني ممكن يجيك سكته قلبيه لا سمح الله بسبب هذا الموضوع. الموضوع الثاني ممكن تحس حالك ديهايدريتد وتصير بدك تشرب مي كثير، فبتشرب مي كثير زياده عن لزوم جسمك، وبالتالي انت بتكون مع المي بالنسبه للصوديوم الموجود في جسمك والمعادن الثانيه الموجوده اقل، فبيؤدي الى برضه تعطل الدماغ وضرر على الدماغ، ممكن يؤدي الى سكته قلبيه. اللي بيصير برضه مع الشباب في الحفلات هاي وهو خطير جدا، انه ممكن يشرب معها كحول، وهذا الموضوع اصلا بيزيد الديهايدريشن، وبالتالي بيسرع موضوع لا سمح الله اذا كان في سكته قلبيه او في مشكله راح تصير على الدماغ، بيسرع هذا الكلام.
في كمان شباب بياخذوا معاها مواد ثانيه مختلفه مثل الكوكايين او مثل الكيتامين او مثل الامفيتامين، وتمكيس هاي المواد مع بعض. وهي اصلا المواد بتكون شارينها من زي ما حكينا انه اشياء مصنوعه منزليا او عن طريق ديلاريه او تجار مش عارفين اصلا شو حاطين هم فيها، لانهم جايبينها من واحد ومن واحد ومن واحد. وكل هذا انتقل فيها الوسخ او المشاكل اللي كانت موجوده اثناء تصنيعها واثناء طبعا التجاره فيها، انضافت على هاي المواد الموجوده في الحبوب، وانضافت على هاي المواد اللي بياخذوها. وتمكيس هاي المواد مع بعض، الجسم ما بتعرف انت طبيعه تحمل جسمك او قديش جسمك بيقدر يتحمل هاي الكميه من المواد، او شو اصلا المواد الموجوده. يعني المواد الموجوده ممكن في منها بتعارض مع الام دي ام اي او بتعارض مع الشيء اللي موجود مع الام دي ام اي في الحبه، وممكن يؤدي الى عندك مشاكل في القلب او الدماغ، وممكن يؤدي الى السكته القلبيه والوفاه. عشان نقدر نتجنب كل هذا الحكي، انا صراحه يعني ما بتخيل انه في اي سبب ممكن يخلي الواحد بعد ما يفهم هاي الشغلات انه يرجع ياخذ هاي الحبوب. المشكله الاساسيه بتصير كمان انه اذا اخذت هاي الحبوب مره واحده ممكن يصير عندك مشاكل في دماغك بشكل عام او في نفسيتك ما ترجع تتصلح. يعني انت مثلا ممكن تصير اذا اخذتها اول مره ممكن توصل لمراحل افراز سيروتونين في الدماغ، يبطل دماغك يقدر يفرز سيروتونين بشكل عام زي قبل. يعني حتى لو انت بطلت هاي الحبوب وتعافيت مستحيل يرجع دماغك يفرز سيروتونين زي قبل. ممكن يرجع قريب من قبل بس مستحيل يرجع زي كأنك انت ما اخذته ولا مره. وبيأثر على مشاكل نفسيه. في ناس بصير عندهم مشاكل من مره واحده، من جرعه واحده، من تعاطي مره واحده بصير عندهم مشاكل على المدى الطويل، بصير عندهم مشاكل بنفس هذا الموضوع، موضوع الدماغ، موضوع النفسيه. ممكن يصير واحد انشس، يعني بصير قلق دائما، يعني بيكون زي هو عنده اصلا هاي المشكله بالجينات، ومجرد ما اخذ هاي الحبه فلتت مع الامور وصار عنده بشكل عام قلق عام في الحياه، زاد القلق اللي في حياته لدرجه ملحوظه جدا. يعني في ناس بتعالجوا منها سنين، لمجرد جرعه واحده اخذها بيقعد يتعالج من هاي المواضيع النفسيه سنين. كمان مشكله خطيره انه اصلا هاي الحبوب ممكن ما يكون فيها ام دي ام اي ابدا، ولا يكون فيها مواد مضافه مع الام دي ام، ممكن يكون فيها ماده ثانيه لحالها، مثل يعني في ماده اسمها البي ام اي. اخر فتره في كثير تجار عم بيضربوا هاي الام دي ام اي او هاي الحبوب بهاي الماده بالبي ام اي، وهاي الماده العيار اللي بتاخذه منها اقل من عيار الام دي ام اي، واللي بصير معك انه بتطول لما تحس فيها. فالشاب ببلش ياخذ حبه بتجاوبش معه، برجع باخذ حبتين ثلاث، ما بيلحق حاله بيشتغلوا اللي هو جاي اوفر دوز لا سمح الله. عشان احنا نكون في الامان زي ما حكينا، يفضل انك ما نقرب على هاي الحبوب نهائيا، لانه هاي الحبوب زي ما حكينا ممكن من جرعه واحده تعمل لك مشاكل وتلف بالدماغ او بالنفسيه الى الابد. بتمنى لك طبعا كل خير، بتمنى انك يجي يوم وتبطل هذا الموضوع. انا بعرف هو ادمانها مش فيزيكال، هو ادمانها سايكولوجيكال، يعني اكثر من نفسي، فبالتالي بدك تقدر تفهم انت الموضوع. عشان هيك راح اعمل حلقه كامله ثانيه عن الاخطار بالتفصيل لهذا الدواء، سواء الاخطار اذا اخذتها مره واحده او الاخطار على المدى الطويل اللي بياخذها كثير، وبرضه راح احكي عن تفاصيل اضرارها وشو شو بتعمل بالدماغ. بتمنى لك اجازه سعيده، وبتمنى انك انت اصلا ما بتاخذ ولا بدك تاخذ، او اذا كنت بتاخذ لما سمعت كلامي بطلت، لانه صدقني ممكن مره واحده توديك بمشاكل نفسيه ومشاكل على دماغك للابد. ممكن لا سمح الله بزياده جرعه واحده او باخذ حبه مش نظيفه او تمكيس مع شغلات ثانيه او مع مشاريب انك تروح فيها، يعني انت بتموت وعلى هذا الوضع. فما بالك اهلك، ما بالك الناس اللي بحبوك، ما بالك الناس اللي بتعرفك، او انت ما بالك لما تروح تشوف ربك، يعني شو راح تحكي له. فانا صراحه يعني على عيني شفت قدامي اكثر من حدا، يعني انا شخصيا في تجربه شخصيه شفت بنت توفت ما بعرفها، يعني مش صديقتي، ولكن شفتها توفت في المستشفى قدامي من وراء هاي الحبوب. يعني الموضوع خطير، الموضوع جدي، ما فيه مزح. اذا انت بتفكر في الموضوع انه فور فن، فكر اكثر من هيك او ابعد من هيك. فكر باهلك، فكر بربك، فكر بحياتك. الموضوع كله يعني مش مستاهل انك انت، يعني كم مدتها هي المفعول الحبه؟ 4 ساعات، 5 ساعات ماكسيموم، 6 ساعات، مش مستاهله. بتقدر انت تكون مبسوط وبتقدر تسمع الموسيقى اللي بدك اياها او تطلع الطلعه اللي بدك اياها بدون هذا الكلام، لما تكون واعي على الموضوع، لما تاخذ انت كمان المعلومات الصح. انا صدقني حاب افيدك، انا معاك، انا مش زي الناس اللي بيقعدوا ينصحوك ويحكوا لك كلام فاضي بس عشانك انت تمشي صح وتمشي دغري. انا بعطيك الزبده، بعطيك تجربه، خلاصه تجربه واغلاط انا وقعت فيها، وبحكي لك الاضرار اللي ممكن توقع فيها بالنسبه لهذا الموضوع كثير كبيره. يعني ممكن لا سمح الله تروح فيها، يعني ممكن تموت، تنهي حياتك بسبب جرعه واحده، وبسبب سهره واحده، وبسبب غباء كم من ساعه او
طمع في انبساط زيادة. اسمع مني نصيحة وبطل هالقصة كلها ما بدك اياها، وبشوفك على خير بفيديو ثاني راح اشرح فيه عن الاخطار زي ما حكيت. لا تنسى سبسكرايب في القناة. سلام، كل عام وانت بخير.